اخي ارجوك اختم جوازي، اني راجع اهلي ناسي ماما بابا. يا هلا، كنت تعباك اهلك تلقاهم بالبيت لو بالاربع شوارع لو بشارع التانكي وقاعدين عباك مثل قبل بيبيتك وامك قاعدين يلفن بالدولمه. بيبيتي كانت تلف دولمه والكبه. شو اسوي هسه؟ مشتاق لبلدي. انا هم مشتاق لبلدي مثلك، وانا بنص بلدي. اسمع كلامي، راح انطيك test نص ساعة واخلي جوازك يمي. عجبك الوضع جو عجبك تعال اختم لك. okay، واذا ما تحملت؟ اذا ما عجبك انا اختم لك. I will try. عمو عمو. ها باوع صاير بحالك؟ هاك هاي المهفه، هاك تعال اختم لك لو لا؟ ارجع ارجع. حضرت لك صوغه لايس وواير مال وطنية وجوزه مال سحب وشوية من تراب الوطن والمجاري، وهاي لميت الكيان كلهم بهاي العلاقة. هذه اخلي لك هاي المهفه هم وياهن والجواز. اروح ارجع من ما جيت. يلا. thank you عمو. تبي شكول بلد. الله. hi. ها من جلاخ.